الذي يخرج من بيته ويموت بحادث سيارة أو سقوط جدار عليه أو ما أشبه ذلك يكون شهيدا، لأن صدمة السيارة من جنس الغرق ومن جنس الحرق ومن جنس الهدم، وكل ذلك ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أن من مات به يكون شهيدا. ولكن ما معنى الشهادة هنا؟ هل هو شهيد في أحكام الدنيا وأحكام الآخرة؟ لا، هو شهيد عند الله، لكنه في أحكام الدنيا ليس كالشهداء، بل يجب أن يغسل ويكفن ويصلى عليه. أما الشهداء الذين قتلوا في سبيل الله فإنهم لا يغسلون ولا يكفنون ولا يصلى عليهم، بل يدفنون في ثيابهم بدمائهم، لأن الشهادة كفرت عنهم، فليسوا بحاجة إلى شفعاء يشفعون لهم عند الله عز وجل. ثم إنهم يوم القيامة يخرجون من قبورهم وجروحهم تثعب دما، اللون لون الدم والريح ريح المسك. يلا انفضل. فلهذا الشهداء الذين قتلوا في سبيل الله لا يغسلون ولا يكفنون ولا يصلى عليهم، ويدفنون في مصارعهم كما فعل النبي عليه الصلاة والسلام في شهداء أحد رضي الله عنهم. أما الشهداء في غير المعركة في سبيل الله فإنه ليس حكمهم كحكمهم في أحكام الدنيا. نعم.